الا مازال ما تفرجتيش في انتو ذا وايلد، من الاحسن بلا ما تكمل هذا الفيديو حيت غادي نحرق كاع الفيلم. نخليك تفرج في الفيلم عاد اجي كمل الفيديو. وفي هاد لاشين عمركم غادي تسمعوا سبسكرايب ولا بارطاجي ولا حتى فعل الجرس، حيت هادشي كيعاود لكم نتوما وما محتاجين شي واحد يقول لكم شنو ديروا. علاش عزيز عليا هاد الفيلم وما عرفتش كيفاش غادي ندير ليه الريفيو. في انتو ذا وايلد شامبين المخرج بغانا نسافروا واخا حنا جالسين قدام التلفازه، ملي كتشوف ديك الطبيعه والمناظر الامريكيه الواعره ما يمكنش ما تفكرش تبروغرامي شي تسافيره، حيت ديريكت كتقول خاصني نسافر ونعيش شي بلان بحال هكا، وكتزيد تقول عاوتاني وقتاش كانت اخر مره سافرت فيها. الا تعطلتي باش تجاوب عارف راسك ضعتي. الطبيعه اللي كنشوفو في الفيلم هي واحد الطبيعه اللي قويه من المجتمع اللا انساني اللي كنعيشو فيه، طبيعه كبيره وفي نفس الوقت قبيحه وماشي منصفه. الفيلم كيعاود لينا القصه ديال كريستوفر ماكاندلس، طالب متميز اللي كيحاول يرفض القيم الرأسمالية اللي كاينين في المجتمعات ديالنا. حرق اي حاجه اللي كتقول باللي هو كريستوفر ماكاندلس وعطى لراسو سميه جديده الكسندر سوبر ترامب. هز حوايجو وتسار امريكان باش يوصل لالاسكا اللي هي الهدف ديالو الكبير. في التسافيرات لقى مع بزاف ديال الناس اللي عندهم نفس القيم ديالو اللي هما الحريه وشغف الاكتشاف. كل واحد من هاد الناس اللي تلاقى كيهضروا معاه على حساب الهدف ديالو. I'm going to Alaska. هادشي كيخليه ديما يشوف وجهات نظر Because they مختلفين. do have markets in Alaska, the city of Alaska, not in Alaska, in the city of Alaska they have markets. فيلم واعر بزاف بالنسبه ليا، التصوير الالوان والمناظر المتنوعه ديال البريه الامريكيه. ديال الفيلم كتقول صافي عرفت شنو باغيو يوصلوا ليا كرساله، طبيعه ظريفه والمجتمع هو اللي خايب، ولكن هيهات في الحقيقه ابعاد الفيلم كبر من هكا. الفيلم كيبين بزاف ديال الصور ايجابيين ديال المجتمع وكيوري واحد الطبيعه اللي قبيحه وما تعقلش عليك الا درتي شي خطا، عكس داكشي اللي كيتخيل صاحبنا كريستوفر ماكاندلس. من بعد بزاف ديال السيمانات في واحد الطوبيس في الخلا ديال الاسكا، كريستوفر دار خطا مميت وكلا واحد النبته مسمومه من الطبيعه. هاد التسمم ما خلاش يمشي يقلب على اللي عاونو وجاتو الدوخه وما بقاش يحس بالجسم ديالو. في اليامات الاخرى من حياته بدا دماغو كيخدم 300 كيلومتر في الساعه، بداو كيجيوه اسئله بزاف، شنو كيدير هنا، علاش سافر، اللي في الاخر غادي يقدر يلقى الجواب ديالهم. هاد النهايه دارت باش تكون مفهومه. كنشوفو كريس رقاق لاكسيون الوحيده اللي كاينه في هاد النهايه، ولكن الا جينا نشوفوها من زاويه ثانيه نقدروا نقولوا بلي كريس كيدوز من ولاده جديده مخلطه بالادراك. نقدروا نقولوا بلي لقى الجواب لكاع الاسئله اللي كانوا عنده من الاول. كان كيقول بلي الا بقى بوحدو غادي يكون هاني، دابا ولا نادم على الوحدانيه اللي اختار. انتو ذا وايلد هو واحد الفيلم اللي كيهضر على الحريه وكيشجعنا باش نخرجوا للطبيعه ونقلبوا على ذاتنا. متفق معك 100%، ولكن شويه محدوده هاد الرؤيه، خصوصا مع النهايه ديال الفيلم. الحريه، الطبيعه، الهويه والسفر نقدروا نقولوا بلي هما الموضوع ديال الفيلم، ولكن اللي خاصنا نعرفوه اكثر هو كيفاش المخرج بغانا نفهموا هذا الموضوع. في الفيلم جوج ديال اللقطات اللي مهمين بزاف. الاولى هي فين كريستوفر عاقب اللي كلا نبته مسمومه. هنا المشهد قوي حيت كتشوف باللي الطبيعه هي واحد الخصم ضد الانسان وخانت كريس. دار خطا ولكن الطبيعه اللي عزيزه عليه ما رحماتوش. وهادشي اللي كنشوفو في هاد اللقطه، النبته اللي كتجسد الطبيعه وكريس اللي كيتوجه حداها. هنا اللي خاصنا نفهمو باللي الطبيعه ماشي ديما زوينه وماشي ديما خايبه. اللقطه الثانيه اللي كاينه في الاخر ديال الفيلم ملي كان كريس كيموت، اختاريت بعض المشاهد اللي بانوا ليا مهمين بزاف. هنا المخرج بين لينا ثلاثه ديال الرسالات مختلفين. الاولى فين كريس كيقول باللي عاش عيشه مزيانه ولكن الاخر ديال الورقه مدرق. الثانيه السميه ديال الكسندر سوبر ترامب منقوشه في الخشب
اللي متناقضة مع صوت الممثل. واللقطة الثالثة هي فين الكاميرا كتهبط وكتبين الكمالة ديال الكتابة. هنا بالضبط نقدروا نفهموا الفيلم كامل. في الاول ديال الفيلم المشاكل الداخليه ديال كريس خلاوه يولي واحد اخر. هاد المغامر الكسندر سوبر ترامب اللي ما تقبلش في طول السفر الشخصيه الحقيقيه ديالو، ولكن ملي وصل للحلم ديال الاسكا لقى الحقيقه اللي ديما كان كيقلب عليها، وكيولي كريستوفر ماكاندلس. بعد المرات باش نلقاو راسنا خاصنا ضروري نتلفو، ولكن هنا كريس عطى حياته ثمن باش يلقى راسو. المهم هذه هي الرساله ديال انتو ذا وايلد. كان ممكن كريس يرجع لعند والديه كون ما تسممش، راه رجع، حيت في الاخر ديال الفيلم كيقولوا لينا باللي اختو خدات الرماد ديالو ورداتو معاها لعند العائله ديالو، كيسافر واخا هو ميت. مهم نقدروا نقولوا دابا باللي الفيلم بان، الا كانت وجهه النظر ديالي المتواضعه صحيحه. طلبت من بزاف ديال الناس شنو فهموا من اللي تفرجوا في انتو ذا وايلد، وها شنو قالوا لي. Into the Wild parmi les films اللي كيعجبوني بزاف واللي كنريكومونديهم لاي واحد مازال ما تفرجش في الفيلم. بوغ موا انايا افيك لو فيت ديال بنادم يمشي يقلب على الذات ديالو ويبغي الذات ديالو، حيت اوتوماتيكمون ملي كتبغي الذات ديالك كتولي كتبغي الناس الاخرين وكتبغي تشاري معهم your life، وكتولي you appreciate the small thing you didn't appreciate before. هذا من جهة. ومن جهة أخرى هي لافخاز اللي ماركاتني، مهم بزاف د الحاجات ماركاوني في الفيلم، ولكن لافخاز اللي ماركاتني اللي غنهضر عليها هي the happiness only real when shared. زعما I agree، حيتاش اصلا رغم الحاجات اللي كانوا زوينين في الفيلم هو هذوك لي مومون اللي كيتلاقى بناس اخرين وكيدير معاهم فريندشيب اللي فغي سونس دو تيرم اللي ما مبنياش على المصلحه. وصافي. والحاجات اللي ما عجبونيش في البيرسوناج اللي دارهم بيرسوناج هي ان بنادم مزيان يمشي يقلب على راسو، مزيان يمشي يقتل لا روتين، غير هو كيحاول يدير هذا الشيء، يحاول ما يقتلش راسو. يعني بوغ موا كان خصو يدي معاه اسي دارجون، اسي الماكله، وحتى لو فيت ديال انه كان خصو يعلم لي بارون ديالو، حيت ملي كنديروا الحاجه اون دوا لاسومي. صافي هذا ما كان. المهم فيلم راه زوين و ام كيوريوس نسمع الناس الاخرين شنو زعما شنو كيجاهم الفيلم وشنو الحاجات اللي ماركاوهم فيه. و good luck in your project. till next project ان شاء الله. علاش لا. Into the Wild is one of the best books I've read. It tells a story, but not a simple one. A journey of a person who defied all odds, left everything behind, and hit the road in order to discover the real meaning of life. No one would do it justice in a few words. That's why I would highly recommend you to read the book, and I promise you won't be disappointed. Pour le feedback à la Into the Wild, je pense la première leçon à en tirer, c'est le fait de... زعما في الحياة ديالنا il faut vraiment oser de sortir de la zone de confort ويمشي بزيرو ديرهم كما تنقولوا حنايا باك ويتبع سون غيف اللي هو يمشي يسافر فريمون مود نوماد. Et là, ça me permet plutôt de rebondir sur la deuxième leçon. Il faut toujours you have to follow your dreams. هو الدريم ديالو كان هو هذا. Du coup, la première des choses, il est sorti de la zone de confort. تبع داك le rêve. Et après, il s'est vraiment épanoui في داكشي. peut-être كاين الناس بزاف ديال الناس يشوفوا الحياة ديالو اللي كانت قبل بالنسبه ليه لو فيت ان يكون لاباس عليه ديبلوم خدمايتو هذاك هو هذيك هي الهابينس. مي هو نو سيتي با سا، سيتي لو فيت انه يتلاقى ناس جداد، دي زانكونو، يشارك معاهم فريمون دي شوز فريمون سامبل اللي لامباكت ديالهم على لا بيرسوناليتي ديالو، لا بيرسون بلوتو ديالو كبيره. دوكو يفو فريمون اوزي
Il faut oser, si je peux synthétiser plutôt, il faut vraiment oser sortir de ta zone de confort. Et une fois tu sors de la zone de confort, sois sûr que tu vas te retrouver et tu vas être plus heureux. Voilà. Into the Wild, ou pour la version française Voyage au bout de la solitude, est parmi les plus beaux films que j'ai pu voir, peut-être parmi les rares films qui ont larmoyé mes yeux, qui m'ont touchée. D'abord, la réalisation, elle est quasi parfaite, c'est un chef-d'œuvre cinématographique. Et puis, il y a aussi les morceaux musicaux qui ont été intégrés tout au long du film. La voix suave et douce et profonde d'Eddie Vedder qui s'harmonise parfaitement avec la mise en scène. Et aussi l'interprétation du personnage de Christopher McCandless par l'acteur qui était vraiment, vraiment bien faite. En psychologie, on sait très bien qu'un paradigme, ce sont toutes les valeurs et toutes les choses et toutes les matrices qu'on nous a fait gober dès l'enfance et qui nous montrent le chemin vers la vie parfaite, vers la réussite par exemple. Into the Wild, c'est un film اللي قاس بزاف ديال الناس ابار حيت il est inspiré d'une histoire vraie tragique mais حيت سورلينيا واحد لونفي اللي عند كلشي تقريبا بزاف د الناس ont tendance à être dégoûtés من l'appartenance d'une certaine classe sociale ou la professionnelle et ne veulent plus jouer داك لو رول اللي معطي ليهم. هاد ليستواغ رسمات الناس احطات سو فورم ديماج هاد لونفي ولا يمكن نسميوها فانتازم حيت تيلمون وايلد كو بنادم ما يوزيش يديرها. Donc, à mon avis, ça ressemble un petit peu au succès leader Fifty Shades of Grey. Le film جاني من واحد الناحية très réaliste حيت حط واحد l'équation د الحياة وديال l'univers. إلا بغيتي شي حاجة شنو قاد انت تعطي en contrepartie. في هاد لو كا كريستوفر باش يعيش شوية ديال الهابينس اللي illustre لو فيلم حقيقية بزاف عطى حياته. دونك لونيفير باش يعطيك شي حاجه خصك اون كونتربارتي تعطي قيمتها ولا اكثر. اللي اتيغا لاتونسيون ديالي في انتو ذا وايلد سي كو داك الكار اللي بان في لو فيلم ولا ان ليو دو كولت لصحاب التريب ولاو كيحجوا فيه حتى لواحد النهار واحد السيده كانت غاديه تحج تما وتوفات في الطريق. دوكو شدوا داك الكار بليليكوبتر وحطوه في واحد لوندغوا اللي بلو سور اي بلو اكسيسيبل. Finalement, je vois que Into the Wild est un très bon film, à regarder, mais j'aimerais pas qu'il influence les gens ou يحاولوا يديروا بحالو, surtout les jeunes. À mon avis, c'est une mauvaise idée. حيت إلا بغيتي تقلد Into the Wild راه بحال إلا بغيتي تقلد Fifty Shades of Grey. شكرا رضا على الريكومونداسيون ديال هذا الفيلم. ايامات لافاك في 2010 واللي كان السبب فاش موتيفينا ومشينا لتبقى لاول مره. نشكر كاع الناس اللي شاركوا في هذا الفيديو. ثلاثه د الحاجات كيف ديما ما تنساوهمش: تهلاو في راسكم، تهلاو في والديكم الا مازالين في الحياه، وعاملوا الناس مزيان. تلاقاو في فيديو جديد وفيلم جديد. بسلامه.